السلام عليكم، مساء الخير، مرحبا بكم في هذه la vidéo جديدة اللي غادي نطرقوا فيها لكيفية تفعيل العضوية ديالنا في اوريفلام. Donc كيف ما كتعرفوا جميع، باش نفعلوا العضوية ديالنا في اوريفلام ضروري ما نقدموا نسخه من بطاقة التعريف الوطنيه، لكن عدد من الناس كيتخوفوا انهم يرسلوا هاد النسخة ديال بطاقة التعريف الوطنيه، وهذا امر زعما اللي عادي. اوريفلام لقات الحل لهاد الاشكالية هذه، ويمكن لنا جميع ان نفعلوا العضوية انطلاقا من الصفحة ديالنا داخل الموقع ديال اوريفلام. donc ما علينا يعني الا ندخلوا الصفحة ديالنا في الموقع ديال اوريفلام. الوقت اللي كتسجل خلاص في اوريفلام كيتعطاك واحد le code اللي زعما اللي به كتدخل للصفحه ديالك داخل الموقع، وخلاص راه كيكون واحد الرمز سري اللي كتكون انت كتبتيه اثناء عملية التسجيل. donc كنمشيو لهاد le petit bonhomme اللي كاين الفوق، كنوركو عليه، والفوق خلاص كنديرو le code ديالنا، ولتحت خلاص كنديرو داك الرمز السري اللي حنايا درنا اثناء عملية التسجيل، وكنديرو se connecter. donc هنا باش ندخلو للصفحه ديالنا في اوريفلام. donc هذه هي الواجهة ديال الصفحة ديالنا داخل الموقع ديال اوريفلام. donc باش نفعلو العضوية كنمشيو لهاد الاخرانية mes paramètres de profil، donc كنمركو عليها، كطلع لنا صفحة بحال الشكل هذا. كنمشيو ل paramètres généraux de compte، donc هي هادي، نهبطو شويه. donc هنا كتبان لينا عاطيني la possibilité انني نقوم بتحميل يعني deux fichiers، واحد الملفين. donc هاد الاول face avant CIN، donc هي الواجهة الامامية بطاقة التعريف الوطنيه، وهذه face arrière CIN، donc الواجهة الخلفية البطاقة التعريف الوطنيه. donc قبل خاص يكون يعني عامل جوج صوره اللي سميتو البطاقة التعريف الوطنيه، يعني face avant et face arrière، يعني نكون مصورهم من الواجهتين، الواجهة الامامية والواجهه الخلفيه، ودايرهم. الا كنت غادي ندير العملية في التليفون donc نكون مصورهم بالتليفون ديالي وعندي الصور، باش comme ça كنورك على هاد اختيار الملف. فاش كنورك عليه يعني كيتحل ليا les fichiers اللي عندي في يعني يا اما في الحاسوب او لا في سميتو او لا في يعني على smartphone ديالي، على التليفون ديالي، وكنقوم باختيار يعني الواجهة الاماميه، نعاود نختار الواجهة الامامية وكنجي لهنا وكنورك على enregistrer les changements، وهكا كنكون يعني قمت بعملية ديال التفعيل العضوية ديالي. donc غادي نديرو واحد العملية تجريبيه، كنوركو على اختيار ملف. donc هنا كنمشيو وهنا ونختارو donc هي face avant، donc هي اختاريتها. donc راه بهذا الشكل هكا يعني كتم عملية ديال تحميل يعني صوره البطاقة الوطنية. donc هنا راه اختاريت يعني ال face avant. donc ممكن انني الا كنت غلطت وحملت شي fichier اخر ممكن ندير هنا supprimer محو ونورك على supprimer. donc وهنايا كنعاود ندير نفس العملية باش نختار يعني الواجهة الخلفية ديال بطاقة التعريف الوطنية، وكنجي لهنا automatiquement كندير enregistrer les changements، وهكا كنكون فعلت سميتو فعلت العضوية ديالي في اوريفلام بلا ما نحتاج انني نرسل يعني نسخه البطاقة الوطنية ديالي لاي شخص غريب.